فندم. شكرا لحضرتك. سيدي الفاضل استاذ عباس، خليني اقول حرب اكتوبر ملتكم بالحب، خلت الكلمات تتدفق بغزاره. يعني يمكن اذكر ان الكثير من الشعراء والادباء كتبوا وما كانوش يعني هم مش عندهم النيه، بس الانتصار والوطنيه التي ملأت النفوس دفعتهم الى ان يكون هناك انتاج غزير عن وصف حرب اكتوبر المجيد ووصف بسالة الجيش والجيش المصري العظيم اللي ضحى بروحه عشان يسترد قطعة من أرض مصر. كلام حضرتك يجعلني أشتبك الآن مع أكثر من قصيدة، لأني عايشت حرب أكتوبر، وحتى هذه اللحظة ما زلت أعيشها في قصائدي الجديدة. وفي هذه القصائد في المرحلة التي نحن فيها الآن أكثر من قصيدة حاولت فيها أن أعايش الواقع الاجتماعي الذي نعيشه الآن في مصر مع خلفيات أكتوبر العظيمة التي ألهمتنا الكثير. جميل. لو حبيتي حضرتك طبعا بيشرفني. يشرفني أنا أيضا وأكثر. قصيدة شمس مصر. بالأمس عادت أرضها واليوم ترجع شمسها. بالأمس عادت أرضها واليوم ترجع شمسها. فتلألئي فتلألئي يا شمس مصر بعرض مصر وطولها، وتجددي مع نيلها وتمددي بنخيلها، ولتنثري ذهب الضفائر لامعا بحقولها. أنت الجميلة شمس مصر، تألقي بهضابها وسهولها. لا تتركي في مصر نافذة لا تدخلين بها، حتى ولو منعوك عند دخولها. كيف ارتضينا أن يغيبك الظلام بظلمه اختطفوك منا، فاتحدنا ضد كل قوى الظلام بغولها ومغولها وخيولها وفلولها. ها أنت يا أحلى الشموس رجعت، والدنيا انحنت لشبابك الشجعان وسط ذهولها. فتحت أزهار الكرامة في قلوب الشعب قبل ذبولها، وزرعت أفكار التحدي في شباب عقولها. بالأمس عادت أرضها واليوم ترجع شمسها. فتلألئي يا شمس مصر بعرض